وانا ابني متاخر في الكلام فعلا، ولا انا اللي مستعجله بالزياده وعماله بقارنه بالعيال اللي حواليه؟ انا فاهمه كوكتيل المشاعر ده كويس جدا، بس انا مش دكتوره عشان اقولك على روشته، بس ممكن اقولك على الخطوات اللي انا عملتها لما قابلتني نفس المشكله. رقم واحد، ادي طفلك وقته لغايه سن سنتين. لو لغايه سن سنتين انت حاسه ان انت مش مرتاحه لتطور طفلك اللغوي وحاسه ان هو مش بيتفاعل كويس مع الناس اللي حواليه، يبقى لازم تتحركي. رقم اتنين، تتحركي يعني تعملي ايه؟ يعني تروحي لدكتور انف واذن وحنجره، واللي هيطلب منك بعد كده مجموعه من الاختبارات عباره عن اختبار سمع واختبار ذكاء واختبار لغه، وعاده بيتعملوا في نفس العياده. الاختبارات اللي فاتت كانت عشان نحط ايدينا على سبب التاخير، وبناء على النتيجه اللي اكيد بتختلف من طفل للتاني هيكون التصرف. رقم 3، لازم تلاحظي كل سلوكيات طفلك وردود افعاله. رقم 4، اخيرا والخطوه الاهم، قلتها وبقولها وهفضل اقولها، كفايه شاشات. يلا ابعتي الفيديو ده لصاحبتك اللي قلقانه على بنتها او ابنها.